عليكم، صحة رمضانكم. اليوم جاك الخير، رانا في باتنا عاصمة الأوراس. إن شاء الله يا ربي نفوتوا نهار زين إن شاء الله يا ربي. هكذا خاوتي، صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير. هيا. افتح الباب هم جاوك الأحباب، يفتح الباب. واش الأحوال؟ لاباس. واش راك مع رمضان؟ والله الحمد لله. راك دقدق مع الصباح. ايه واش راح ندير؟ كيف سماك الله؟ الحسن. كيف سماك الله؟ سماني الحسن. الحسن؟ انا معايا. راك منا من باتنا. من تزولت. مين؟ من باتنا. من تزولت. انا معايا. الشاوي شكا. خطية. عرب. عرب. ايه قول لي، راك تنوض في رمضان دركا، راك في رمضان. راك تنوض بكري. نوض عادي. على قداه؟ الربعة normal. على الربعة تاع الصباح تخرج من الدار. الربعة نخرج. وتجي مباشرة للخدمة هنا. ايه 6 نبداو الخدمة. و normal، لا سخانة لا عطش لا جوع. normal. عادي normal. عادي. والفت خلاص. والو ديما هكا. وما يغلبكش رمضان كي تدخل الدار. عادي عادي. normal. normal. قول لي، كي يكون الحمان هنا ولا الغبار ما تاثرش بالحمان والغباره في رمضان؟ واش راح دير؟ لازم تصبر. قول لي الخبزة دايرة هكذا. لازم تصبر. وفي الطريق هنا، في الطريق راك تحافظ على روحك يا اخي. واش راح نديرو؟ خاطر ما الانسان في رمضان يكون صايم ودايخ. صح. لازم يرد باله على روحه. لازم. هم يطلعوا لنا فوق الطريق. كيفاه؟ هم يطلعوا حتى فوق الطريق. شكون اللي يطلعوا في الطريق؟ في الطوموبيلات. السيارات. ايه. حنا البرنامج تاعنا ساهل ماهل. حنا اليوم نقابروك باش نجوا نفطروا عندك. مرحبا بك. وتفطرنا كيما رانا في ربعه. normal. عادي normal. عادي خلاص. واش تجيب لنا اللحم تاع البقري ولا تاع الغنمي؟ هذيك واش كليت تاكلوا معايا. ها؟ كليت الكسرة والحليب تاكلوا معايا كسرة. بصح لا انا نتشرط انايا. تشرط ما عندي الشيء اللي يقدر. خلاص خلاص قول لي. شوف شد الميكرو، هات البالي، هات شو البالي، شد الميكرو، طلع الميكرو، اعطيني دوك انت، اعطيني سؤال. اعطيني سؤال، اذا جاوبتك انا، اذا جاوبتك انا نجي نفطر عندك، ولا خسرتني وما جاوبتكش انت اللي تجي تفطر عندك. المتر شحال فيها من سنتيم؟ كيفاه؟ المتر شحال فيها من سنتيم؟ المتر شحال فيها من سنتيم؟ المتر جاب لي ربي الله يعلم فيها 12 متر. المتر فيها شحال فيها من سنتيم؟ فيها 12. واش راه نقول لك انا؟ فيها 12. قدا فيها صح؟ قول لي قدا فيها المتر. المتر فيها 1000 سنتيم. 1000 سنتيم خلاص خسرتني. ورا صالح والله. صالح اروح ورا ديمو هاك ربحت هديه ديمو جديد من عند جيون. هرمي طيش صاجي، طيش صاجي عليك، طيش. انا هاك. ها وربي يقبل. صحيتو صح. او صح فطوركم. بارك الله فيك. ياك خويا. شكرا خويا. خيركم وربي يقبل. يعطيكم ما تمنيتو. هذه الهدية مهديت لك من شركة جيون. ربي يقبل. في قناة النهار، واش تقول للمواطنين بمناسبة شهر رمضان الكريم؟ الشعب الجزائري ربي يعطينا الصحة والهنا ويقوي الايمان نتاعنا. ان شاء الله يا رب. افتح الباب هم جاوك الاحباب، يفتح الباب يا مجاوك الاحباب، ضياف الوهاب. السلام عليكم. يا تحياتنا. واش الاحوال؟ الله كيف احوال امك؟ والله ماشي ذي شوي. ماكش كشاويه، بصح هضر شاويه هضر. صح. قول لي واش راك دير؟ انا نعدل في ال gazon ان شاء الله. تخدم jardinier ولا؟ تعدل بال gazon. ال gazon انا ما تخليهش tranquille، خليه يعيش tranquille. لا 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 لا. لو كان يجي اسمع، كون يجي واحد ويعدلك لك normal. normal. عادي. عادي. ça va. احكي لنا، شوف احكي لنا مع رمضان كيفاش راك داير مع رمضان؟ والله رحمة رب العالمين. لا اله الا الله. تنوض بكري. نوض الربعة. بعد السحور تخرج؟ بعد السحور مرات نروح المسجد ونجي لهنا. قد راه في عمرك البركة؟ قريب 70. قريب 70، الله يبارك، الله يعطيك الصحة والهنا. قول لي راك تشوف الشيخ النووي، راك تشوف النهار. نشوف النهار الشيخ. ورانا جايبينها شوية. والله راه رحمة رب العالمين. عجبتك قناة النهار؟ يعجبني مرة ويقلب ويعدلها الشيخ النووي. قول لي احنا باش ما نطولوش عليك، راك خدام راك دايخ. انا مانيش دايخ. لا لا ليش؟ لا. اسمع، لو كان ماكش دايخ ما تخدمش بالظل. بالظل. احنا عندنا برنامج يسموه جاك الخير. جاك الخير. في رمضان رانا دايرينه في رمضان. البرنامج هذا واش نديرو؟ الصباح نبكروا نشوفوا الناس اللي ينوضوا بكري يخدموا، نقصروا معاهم كيما راك انت. ومن بعد واش نديرو؟ ومن بعد نديروا معاهم واحد كي شغل مسابقة، الى ربحناه نروحوا نفطروا عنده. مرحبا بكم. نجوا نفطروا عندك؟ مي. رانا في 4 بصح. والله في 6 10 هكذا. وتفطرنا. الخير تاع ربي كاين. الخير تاع ربي كاين. حتى حنا البرنامج تاعنا يسموه جاك الخير. كيف يسماك الله؟ علاوه. علاوه، علاوه. شوف حنا يا عويدنا كي نروحوا للبلايص هكذا حنا نسقسوا الناس كيما رانا نسقسوا فيك. اليوم حنا يا سي علاوه شد الميكرو. اعطينا سؤال، اروح نقعد اقعد اقعد في ال gazon. اعطينا سؤال. شيخ نوي. ايه. مثال هذه النخلة قداه تعيش؟ وراي نخله. هذه. هاي. النخلة هذه. ايه. تعيش واحد 4 سنين وتموت. لا 4 سنين. 4 سنين؟ لا لا لا. ها شحال تعيش؟ هذه تعيش غاية 50 سنة كي وين لقات 50 سنة؟ اي لا لقات قيمة اي. 50 سنة؟ 50 سنة نعم. انا نحسبها 4 سنين ولا 5 سنين؟ لا بس اسمح لي. sûr رسمي بلي 50 سنة. الله اعلم اذا كان لقات قيمها اي. انا نحسبها 4 سنين. روح الصالح روح. يا شكرا يا شيخ. شو الله يبارك. الله يبارك. هذه شوف friteuse، طيب الفريت، طيب الحوت، طيب الكروفيت، طيب اللحم، طيب السكالوب، اللي تلقاها طيبها. تكون الرحمة ان شاء الله. مال هكذا ما نفطروش عندك اليوم. والو انا نفطر عندك. افتح الباب هم جاوك الاحباب. واش راك؟ لاباس. عجبتني كي عد بالاعصاب. انا صاحبي اللي لاباس. انا راني مسافر ومريض. ايوه. طيب لي الفطور درك. ايوه درك نطيب لك. وعندك باش طيب لنا الفطور كاين. قدر يساعد، قدر يساعد. 9 ولا قدام. اصبر بالعقل، اصبر باش نتفاهم. اصبر اصبر صح احبس يعني. صح احنا راجعين نفطروا. ايه حتى انا راني ماشي صح. احنا رانا مسافرين، على بالك المسافر هذا ياكل. ربي ورحمته. احنا نقولوا لك اليوم جاك الخير ان شاء الله. ان شاء الله جاك الخير. واش تقول انت كي نقول لك جاك الخير؟ جاك الخير ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. صافي نفطروا عندك اليوم. ان شاء الله. كيفاش راك داير مع رمضان مع الصباح؟ راني لا سكر ولا tension ولا هذاك، وراني رحمة ربي. الحمد لله يا رب. والله راني صايم. donc زهواني الحمد لله. والله عندي السكر، عندي la tension، عندي كل الحمد لله. وراني رحمة ربي. قال الطبيب ما تصومش واني صايم. معليش ربي ياجرك ان شاء الله. امين يا رب العالمين. قول لي احنا راح نديروا معاك واحد المسابقة. ايوه. مسابقة تعطينا، تطرح عليا سؤال، انت تطرح عليا سؤال. قداه يعيش القطنوي؟ 300 سنة. خاطيه من هذه 300 3 قرون. انا يا اخي اسمعني. قول الطفل هذاك يقول لك يا اخي القط يا اخي القط يقولوا 7 ارواح. اي 3 قرون اقسمهم على 7 قداه يجي؟ يا اخي يموت ويعيش ويقتلوه ومن بعد يعيش. لا انت ما في حياتك ما شفتش قط تقتلوه ويروح ويعاود يولي. جاتك هديه من عند شركة جيو ان شاء الله. فهمتني؟ جاتك هديه حطها لهنا. ها هاي ال machine à laver جديدة من عند شركة جيو، تهدات لك يا فتاح يا رزاق. هاي واش رايك؟ مليح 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 مليح. القط شحال في عمره؟ عمره 20. قال له قرون، 3 قرون. نقول له كثر خيركم ويرحم والديكم وربي يجازيكم بالخير الكل. يا ضياف ربي. قلت له هذا الشيخ النبي. هذا ولدك؟ ولد جاري. الله يبارك. واش راك؟ في سلامك. واش راك؟ لاباس. لاباس. نطلع عليك ولا تهبط ليا؟ لا لا اطلع. يا اخوي ها. مرحبا. هاني طلعت لك. يس. اليوم جيناك رانا مسافرين تعبانين، نفطروا عندك ونباتوا عندك اليوم. مرحبا وسهلا على العين والراس. صح رد بالك راني نهضر معاك sérieux. انا راه جاك الخير. كيف سماك الله؟ كمال. السي كمال جاك الخير. لينا وليكم. واش تقول لنا كي نقول لك جاك الخير؟ نقولوا لينا وليكم. نقسموا النص بالنص ولا الخير؟ هي هذيك هي، هاني قلت لك لينا وليكم. صح صح. راك retraité؟ retraité. واش كنت تخدم؟ واش من القطاع؟ كنت شيفور. دوكا شد الميكرو اخالي باش نفروها درك. تطرح عليا سؤال، دبر راسك اعطيني سؤال وخلاص. ال vidange حنا خدمنا في السنتير. ايه. على قد هاد ال vidange. في ال camion vidange. ايه. ال vidange ديرو كل ما يلحق راس العام ال réveillon دير ال vidange. ما كانش. علاه؟ اه. تاع الكاميو. ايه. ال vidange يندير كل عام. موش بالله. ها. كل 10,000 كيلو. عندك هديه من شركة جيو جاتك مع الصباح يا فتاح يا رزاق. يا رحم قصدي. اي اي، اروح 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 اروح، هاي هاي جاتك cuisinière، اصبر اصبر، ها ويزيدوا يركبوها لك سوناكال، ها بس. كتر خيركم وكتر خير شركة جيو. شركة جيو وكتر خير النهار، قولوا له صحة فطور وما تبدلش وصوم صيام وصلي صلاتك. بارك الله فيك.